الاسعار عندك بتبدا من 10000 ل 17000. للمرة الثانية بمعرض مصرين، هالمرة مو بناية وحده، هالمرة مجمع مكون من 3 بنايات. البناية الاولى راح تكون على زاوية شارعين، الشارعين الاول عرضه 20 متر والثاني كمان عرضه 20 متر. تمام. الاول مستشفى شفق يبعد عنك 200 متر، والطريق الثاني بياخذك على طريق ادلب سرمدة واللي يبعد عنك كمان 200 متر، والسوق كمان يبعد عنك 200 متر. يعني اي شيء بتطلبه بهاي المنطقة هو قريب منك. تمام. بنجي هلا للبناء. البناء عندك طابق الابو اول، ثاني، ثالث، رابع، خامس، يعني 6 طوابق. الاسعار راح اذكر لك اياها ولكن بنص الفيديو. البناية الاولى اللي هي على زاوية، كل بلاطة 3 شقق وكل شقة مساحتها 100 متر. يعني عنا بالاول 3 شقق، وبالثاني 3 شقق، وبالرابع 3 شقق، والخامس 3 شقق. تمام. البناية اللي بعدها مثل ما انتم شايفين بلقطة الدرون، البناية اللي بعدها عندك كل بيت مساحته 130 متر، كل بلاطة شقتين، 4 غرف ومطبخ ومنتفعاته. تمام. كمان نفس الشيء عندك ابو اول، ثاني، ثالث، رابع، خامس، يعني 6 صبات. ما شاء الله تبارك الرحمن. مجمع العابد السكني بمعرة مصرين. الاسعار عندك بتبدا من 10000 ل 17000. ارخص شيء عندك 10000 دولار، واغلى شيء عندك 17000 دولار. ولاي سؤال واستفسار عن هذا الشيء بامكانك تاخذ الرقم وتتواصل مباشرة عن طريق الواتساب لحتى تعرف اكثر واكثر عن هذا المشروع. والشركة المطورة لهذا المشروع هي شركة العابد للتطوير العقاري بمعرة مصرين، وهي رقمهم كمان بإمكانكم تتواصلوا معاهم أو معي لحتى تاخذوا تفاصيل إسا أكثر وأكثر عن هذا المشروع. والمشروع بحب ذكر إنه خلال سنة بيكون منتهي. طريقة الدفع بدك تدفع نص حق البيت أول شيء، ومن بعدها شو بيبقى عليك دفعات بيتقسموا على كل شهر لمدة سنة فقط لا غير.